يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان، شوفوا، يعني رأسا بس خليت لهن هذن الاعشاش سويتهن. زين، رأسا عندك الفناجس اختارن واحد. هسه الفناجس صايرة عركة، هاي الفختيه ويا الفناجس، لو هذا البيت يختارن لو هذا البيت، يعني صارت عركة بيناتهم. وشوف ذاك الزوج ما شاء الله بسرعة اجى. يعني انا يمكن راويتكم هنا شلون بنن هناك بانيات. زين، هذا الزوج رأسا اجى على هذا العش من خليته عدلنا ورأسا قعدن به. تمام، بقى عندنا عش واحد وينه؟ طايح بالقاع. هل اقول يلا خلينا نسوي عن الرقم شادهن. ذاك طايح بالقاع، ذاك بالقاع. يلا هسه ندخل نسويه. المهم فيعني حتى الفنادس رتبن وضعيتهن. يعني انا قبل تقريبا نص ساعة من خليتهن الاعشاش. زين، فرأسا اجينا عليهن. هاي الفختيه عندك قامت تختار، ظاهر انها من تعاركن هن والفناجس او شوف شنو المشكلة ما اعرف. زين، طيحات ذاك البيت. المهم الفكرة نجحت، يعني حتى فادن الفناجس ان شاء الله، الحمد لله والشكر. اشتغلت عليهن. مع السلامة اخوان.